السلام عليكم، مساء الخير، مساء الأنوار، مساء الفل، مساء الجمال والأناقة، مساء دايما رانا نباركو ونزيدو. الله يبارك، الله يصون، الله يحفظ، والله ينجح كل ولادنا يا رب. Voilà الحلقة اللي ما كنتش حطيتها لأنني أصلا ما صورتش. الناس اللي طلبوا مني، كنت في الأول وعدتكم باش نحط كل vidéo، finalement حطيت غير تاع خوتي، يعني ولاد خوتي، ولاد خواتتي اللي داو الباك حطيتهم. الأصدقاء الآخرين كنت ضيفة عندهم، كيما la vidéo اللي فاتت، والله غير حشمت نصور، تقريبا صورت غير شوية برك سينية القهوة. هذه فيها شوية سينية القهوة، سينية السماط، بصح quand même تبقى انني ما صورتش بزاف. هذا نجاح الاخت والبنت ضحى، ربي يحفظها، العقوبة ان شاء الله شهادة la licence والدكتوراه يا رب. سينية قسنطينية بامتياز، متولة ما شاء الله تبارك الرحمن. soit ce qu'on appelle حنا السماط. السماط هذه حاجة كما راكم تشوفوا نديروها في المناسبات، كي نديرو مقيل، يعني نديرو قهوة من بعدها تكون السماط، ولا كي نديرو سهرة في الليل تاع المناسبات، اي مناسبات لازم يحضر السماط اللي هو flan، محلبي، البالوزة، كل انواع تاع les crèmes اللي نقدروا نديروهم واللي تكون الموسم تاعهم واللي تسمح لنا الظروف، كل واحد وظروفه. En général نديرو معاهم الشريك، نديرو معاهم ال dessert، نديرو معاهم les gâteaux. فيما يخص les gâteaux تاع القهوة حطت كل الحلويات التقليدية وحطت حتى العصرية. نقول لك ضحى ربي يجازيك خير، بارك الله فيك، الله يهنيك، يسعد قلبك. الأحباب اللي يحبوا يشوفوا la vidéo هذه، لقطات صغيرة صغيرة متكررة عدة مرات باش نحاول نوصل على الأقل 3 minutes باش la vidéo ما تروح لي short. Voilà، راح نحاول نحط لكم كما حطيت لكم البارح فيديو متكرر. لا غالب، قلت لكم كنت عند ناس اللي حشمت نصور عندهم. هنا تقريبا هاد la vidéo كامل وهاد اللقطات كامل اختي سوسو اللي صورتهم، انا ما صورتش. يا ربي ان شاء الله هذه وهذا هو تكون اللبسه اللي رحت بها تكون عجبتكم، الطريقه اللي لبست بها هذيك اللبسه، on peut dire soirée، المجوهرات اللي لبست معها. ان شاء الله اللي عنده اي تعليق، اي ملاحظه، اي اقتراح يقدر يدلني. Voilà، هذه هي وهذا هو. ان شاء الله يا ربي نقول لكم يوم سعيد، يوم جميل، مبروك مبروك على كل ولادنا اللي داو الباك. اللي ما داوش الباك ان شاء الله العام الجاي ربي يوفقهم وان شاء الله نفرحوا بهم. Toujours n'hésitez pas de vous abonner de la chaîne، like. السلام عليكم، à bientôt ان شاء الله، سلام.